عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا ويرزقكم ويرزقنا. رجعت لكم بطلب من المشاهدين انه نساوي كبة مقلية شغلتها خفيفة نظيفة ما فيها شيء، على بركة الله. يلا قول بسم الله وصلوا على النبي. بدكم كاسة برغل ناعم، حطينا له كاسة مية سخنة لشي نص ساعة حتى ينفش البرغل ويطرى. بدكم بصلة مفرومة انا هرستها بالماكينة. بدكم نص كاسة لحمة هبرة. بدكم معلقة كبيرة طحين، ملح وفلفل. انا حساويها بايدي. بدكم تغسلوا ايديكم قبل وبعد. انا هي بستخدمها، ما بكون ماكينة كبة، انا ساويتها من قبل ولا اطيب منها، كانت هيك ولا احلى منها. تموا عم تعملوا فيها شي 5 دقائق لحتى تطرى كلها، بعدين بتحطوها بالبراد شوية. حشوة هي تركن عليها بصلة ولحمة وجوز فلفل وبهار ودبس رمان. اذا ما بده دبس رمان بلا دبس رمان. كبة حميص فيها دبس رمان، كبة مقلية عادية بلا دبس رمان، بس هي ذا الطعم انا حطيتها. هلا وقت نكبكب هي مية ونشا، شايفين شلون؟ ناخذها ندهن ايدينا وناخذ العجينة اللي سويناها قد الجوزة على سطح أملاس، ندورها حتى تصير مثل الإصبع، شايفين؟ بعدين بإيدنا هيك بنفوتها وبنكبس من جوا حتى ترق. هلا بنحشيها بالحشوة وبنسكرها، ندهنها نشا مشان تصير منيحة. هاي هلا هي كبة حميص اسمها، هي شايفين شلون؟ حجمها صغير. هلا بنساوي أكبر بتصير كبة مقلية، بس هيك شايفين شلون كسمون ما أحلاهم؟ بنساوي مثلون. كبروا صغروا اللي بدكم إياه. هلا هي بدي أكبر لكم إياها. هلا هي برد بدهن إيدي أنا بالمي والنشا، شايفين شلون؟ بندورها. هي هلا بندورها هيك بنساويها إصبعها، شايفين طوالية. بعدين بنحط إيدينا من النص، نحن عم ندور هيك بتصير طويلة. شايفين شلون فتحتها؟ شايفين شلون ما أحلاها؟ هلا بتحشوها حشوة قد ما بدكم، كتروا صغر قللوا. شايفين شلون؟ وهلا بتسكروها من التم. إذا هذا شفتوها هذا يعني عذبت معكم شوي، دهنوها بإيش؟ مية ونشا. شايفين شو أحلاها؟ شايفين شو ما أحلاها؟ حبة بتاخذ عال. هلا بنساويهم كلهم. تعرفوا إنه الزيت حمي، هلا حطينا على النار وتزتوا خبزة ورأسهم تطلع تتأمر، هذا معناتها الزيت حمي. هلا بتسقطوا واحدة 2 من الكبايات، وانتباه ما يرشكن الزيت، هذا حامي لأنه. فأنا شو بساوي؟ بحطها هي هون، شايفين شلون بيطوف؟ إذا في مجال واحدة ثالثة حط واحدة ثالثة، بس انتبهوا صاروا 3 دقايق. شايفين شلون؟ حاجتهم مثل ما قلت لكم الزيت لا تعبوا للأخير بالطنجرة لأنه بيطفها، انتبهوا على حالكم، هذا زيت حامي، هذا ما حطيتوا الكبة فيه بيفور وبيطف، فدون التلتين الزيت بالطنجرة، أي طنجرة. طالعناهم هلا من الزيت بعد ما قليناهم. كبة حميص وكبة مقلية، الفرق بيناتهم هو دبس الرمان مثل ما شايفين. وهلا على الافطار ان شاء الله نفطر هون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انك قسمت على رزقك افطرت، زار الظما وابتلت عروق وثبت الاجر ان شاء الله. والجو الحلو هلا بالجنينه ان شاء الله يتنال اعجابكم. جربوها، تدعونا، ولا تنسونا بالشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.